الدار كما قلت لك مقابله مساحة، ها هي مساحة خضراء جردة. هذه الدار ندخلوا، كاين هنا حوش صغيرة، هذه sanitaire ملحاض صغير تاع الضياف. الحوش هذا صغير فيه 3.5 ل4 طول هكذا. وش تهوي هنا؟ هاي صالة، هذه صالة مع الدخلة كما راكم تشوفوا. يعني جديد، باب fenêtre. هنا كاين كراج نديرو هنا كوزينة مؤقتة. هاو الكراج مرآب. هنايا هاي chambre اخرى ندخلو. هنا كاين hall كبير. هنا كما قلت لك كراج مقابل الصالة، هذا ال hall. هنا كاين chambre، ها chambre متوسطة. هذا ال hall، hall كبير، هذا ال hall كبير مع السلوم. منا دوك نطلعو. هنايا كاين، هنا كاين douche، douche كبير ثانية، دوش مع تواليت ثاني، دوش كبير وعجبك ال courant d'air هنا يدور، الله يبارك، الهوا يدور، لانه هاي كاين تاقة منا، باب fenêtre من باب من باب من. هنا الكوزينة، هاي الكوزينة. وهنا كاين حوش كبير، ها حوش كبير جاي بالطول. هذه كوزينة مطبخ. نجو طالعين سلوم دوك، هذا الطابق الأرضي، الطابق الأرضي. هنايا ها سلوم. هنا كاين 4 غرف، 4 غرف كبار. هذه الغرفة الأولى ها هي فيها ثاني زوج تواقي، تاقة من وتاقة من، متهوية الدار ما شاء الله. وهذه هاي على الشارع، تاقة ذيك على الشارع، تاقة ذيك على الحوش قدامي. هنا شامبرة كبيرة ثاني قد هذه، وكل شنابر كبار. شوف الشامبرة قدش، شامبرة ما شاء الله. وهنايا ثاني شامبرة كبيرة، فيها poste اللي هي ثاني على الحوش، فيها تاقة من، فيها باب هذا من. هنايا كاين ثاني دوش مع ملحاض ثاني، الدوش مع الملحاض. وهنايا غرفة أخرى ثاني كبيرة، هاي غرفة كبيرة ثاني، الله، هذه غرفة كبيرة. وهنا ثاني كاين الغرفة الرابعة، الغرفة ذي كبيرة وفيها بالكون زيادة. وهذا ال hall، hall كبير. نجو طالعين la terrasse، السطح. السطح هنايا واش عندنا؟ السطح كما تشوف فيه fini ثاني بال carrelage، يقدر اللي يحب يزيد يبني، بصح مع هذه الشامبرة يولي 9 شنابر. هاي شامبرة كبيرة، شامبرة ثاني كبيرة. ونطلع على حتى الغاز هنا، شامبرة كبيرة. شامبرة ذي ثاني يقدر واحد كيما نقولو فيها مرحاض وفيها دوش ثاني. لكن البيبان هذو مقدمة شوي.